باك 2021 تكنيك QCM. قالك pour chacune des questions suivantes une seule des trois réponses est exacte. يعني منهم السؤال الأول عندك قالك déterminer l'ensemble de définition de F، يعني لوج دوميفيسيون لوج العديد اللي عندهم إيماج. بالتصويرة نظر كل عدد لهنا نلقى عنده إيماج مادام ثم خط، إلا وين ثم الموازان لهنا ني با ديفيني. علاش؟ خاطر ثمك الدوبل بار هاذيك، الدوبل بار هاذيك يعني منجمش تعوض بالموازان. دونك السؤال الأول دوميفيسيون تاع اف هو ار بريفي دو موازان. السؤال الثاني l'ensemble des réels m où l'équation f de x égale m admet exactement 4 solutions. باش نلوج عليها نلوج وقتاش النتيجة، وقتاش اف دي اكس يقال ام تعطي 4 سوليسيون. يعني وقتاش مثلا اف دي اكس يقال 2 قداش عندنا من سوليسيون، نمشي نلوج الاف دي اكس تتعدى على 2 قداش من مرة. نلوج مثلا اف دي اكس يقال 2 نشوفها قداش تعدى من مرة. من الاف من الموان 3 حتى البلس انفيني تتعدى مرة على 2، هذيا مرة، هذيا واحد. من بعد الاف من الموان انفيني للكات تتعدى مرة على 2 خاطر 2 موجود ما بين موان انفيني كات، هذيا مرتين. من بعد اف من الكات للدو تتعدى مرة على 2، دونك هذه المرة الثالثة. ومن الدو لبلس انفيني هذيك ديجا حسبنا الدو هذيك دونك 3 مرات. هو قال وقتاش تتعدى، وقتاش عندها 4 سوليسيون يعني تعدى 4 مرات. باش نعرف كيفاش تعدى 4 مرات باش نحاول هكا نصوروها خاطر التصوير سهل. نصور الفونكسيون تاعنا، ثم في الموازان هذيك ثم اسمتود فيرتيكال يعني ني با ديفيني. في الموان انفيني موان 3 هذيك اسمتود هوريزونتال موان 1 موان 2 موان 3، ثم خط افقي هكا تبع فيه الكورب، هذايا في الموان انفيني موان 3. دونك هكا الكورب. ليميت في الموازان هي بلس انفيني، ليميت في الموازان موان هي بلس انفيني، دونك الكورب هكا عاملة وطالعة. من بعد ليميت في الموازان بلوس هي موان انفيني، على يمين الموازان الفونكسيون موجودة اللوطة بكل يعني موان انفيني. من بعد l'image de 1 هي 4، l'image de 1 2 3 4 هذه نقطة. من بعد l'image de 3 هي 2 3 l'image de هذه 1 2 3 l'image de 3 هي 2. من بعد ليميت بلس انفيني دونك الكوربة عاملة هكا تقريبا، تطلع من بعد تعاود تهبط من بعد تعاود تطلع. تو باش نعرف اف دي اكس يقال ام قداش عندها من سوليسيون. نتخيل ام مثلا هكا نقعد قاطع الكورب مرتين، نتخيل ام هكا مثلا في الزيرو، هذه ام يقال زيرو. كاين نحب نلوج ليكواسيون اف دي اكس يقال زيرو قداش عندها من سوليسيون، نلقاها عندها 2 سوليسيون خاطر قاطع لاكس قطع الكورب في زوج نقاط. نتخيل ام هكا مثلا قاطع الكورب مرتين. كان نتخيل ام في الاثنين بالذات، في اثنين اف دي اكس يقال 2 قطع الكورب 3 مرات، مرة لهنا مرة هنا مرة هنا، يعني عندها 3 سوليسيون. كان توا نتخيل ام فوق 2، توا قطع الكورب مرة 2 3 4، دونك قطعت 4 مرات. كان تخيل ام بعد الماكسيموم يعني بعد 4، بعد الأربعة كي تعمل خط أفقي يولي قطع 3 مرات، من الأربعة يولي قطع 3 مرات. دونك وقتاش اف دي اكس يقال ام ادمي 4 سوليسيون، وقت اللي سي سلمون سي، وقت اللي ام النتيجة موجودة ما بين هذيا الدو اما من غير الدو يعني بعد الدو، والكات اما من غير الكات يعني 2 4. دونك الإجابة هي ا. اللي بعدها une équation cartésienne de l'une des asymptotes AC et équation تاع asymptote. باهي نحطو لي asymptotes الكل تحت. الأولاني ثم الأولانية وين ثم asymptote verticale هذيا l'équation courbe de f admet une asymptote هذيك asymptote verticale d'équation مادام هي تقاطع لاكس زيكس في الموازان ديكواسيون اكس يقال موازان. هذه الأولى. معندناش دي اسامبتوت اخرين، ما ثماش ليميت في الانفيني تعطي انفيني، هذيا
تنجم تكون برونش وتنجم تكون اسامتوت اوبليك ما نعرفوش. ليميت في موان انفيني تعطي موان 3 هذه اسامتوت اخرى. ليميت في موان انفيني تعطي موان 3 تسمى كورب دو اف ادمي اون اسامتوت هذيك نوعها اوريزونتال. اسامتوت اوريزونتال d'équation y égale moins 3 بما أني هي على اليسار donc au voisinage de moins l'infini على اليسار. به هي ثم y égale moins 3 ثم y égale moins 3 ما ثماش x égale moins 1 donc الإجابة الصحيحة هي C. ثم x ثم y égale moins 3 برك. الأخرانية donc الأولى هي C والثانية هي A والثالثة هي C. الرابعة طبعا باثنين هذه 3. La tangente AC au point d'abscisse 2 peut avoir une équation cartésienne. يعني كاين وقال l'équation de la tangente. L'équation de la tangente هي formule تحفظ T de point Y égale F' de 2 X moins 2 plus F de 2. هل العدد هذايا 2 هذايا حسب ليكزيسيس هو تقال طونجونت في 2 دونك نبدل بال 2. باهي نشوفو شنو نجمو نعوضو. عنيش اف بريم دو 2 باش نغزر اف بريم دو عدد نغزر السطر نتاع الاف بريم ونغزر شنو عندي اعداد. اف بريم دو اكس لهنا موجبة من بعد تولي صفر في الان من بعد تولي صفر في 3 وهو قال اف بريم دو 2 مش واضح اما على الاقل نجم نعرف السين. اف بريم دو 2 نجم نعرف السين نتاعها نغزر ال 2 موجود ما بين الان و 3 واللي هو لهنا السين نتاع الاف بريم سالبة دونك 100% هذه عدد سالب ما نعرفوش قداش اما عدد سالب. الاف بريم دو 2 عدد سالب هذه حاجة fois x moins 2 plus f de 2. نمشي نشوف f de 2 f de 2 نمشي نغزل لهنا نلقى عدد ما بين الكات وال 2 دونك f de 2 100% f de 2 عدد ما بين الكات و 2 تنشكون 3 تنشكون حاجة هكا. باهي من هذوما كل ثم ديجا وحدة إليميناها نحيناها اللي هي هذه الأخرانية خاطر هذايا كي نقول إيكغيك إيكال 3 كاين يقولنا البونت هي إيكال 0 وهو هذا مش صحيح حسب تصوير البونت ماهيش صفر. علاش ماهيش صفر خاطر اف بريم دو 2 ماهيش صفر هذه حاجة ارتحنا منها. بقات من هذوما زوز باهي من هذوما زوز ما هو قال طونجونت في 2 من المفروض اللي باش تعرف طونجونت شنو فيها. الطونجونت تمس الكورب في نقطة مثلا هنا قالك طونجونت في 2 يعني متأكد الطونجونت تمس الكورب في 2. واش معناتها تمس الكورب في 2 يعني كي نحسب اف دو 2 والا كي نعوض باكس في 2 في الطونجونت في ليكواسيون تاع الطونجونت باش يجيو فر النتيجة. دونك نجم نعوض 2 لهنا باش كان نشوف اف دو 2 حاس تقريب قداش باش تطلع. كان الطونجونت هي y égale moins x plus 1 وقتها سي ليكواسيون تاع الطونجونت هي هذيا y égale moins x plus 1 وقتها حسب هذايا الطونجونت هذايا وقتها اف دو 2 نمشي نعوض اكس ب 2 تولي موان 2 بلس 1 واللي هي موان 1. لو جات الطونجونت هي y égale moins x بلس 1 نعاود على خاطر الطونجونت تمس الكورب في 2 يعني ليماج دو 2 بالكورب هي بيدها ليماج دو 2 بالدروات. به لو الطونجونت هي y égale كما قال الثانية y égale moins x بلس 5 وقتها 100% باش تطلع اف دو 2 هي هذي نمشي نعوض اكس ب 2 دونك تولي موان 2 بلس 5 وتولي 3. باهي منين باش نعرف وين منهم نمشي نعاود نثبت في اف دو 2 معنديش معلومة عليها بالتابولاسيون عندي معلومة اللي هي اف دو 2 هاو 2 اف دو 2 عدد موجود ما بين 2 و 4 إذا نختار النتيجة متاع 2 هي عدد ما بين 2 و 4 وذا هو عدد ما بين 2 و 4 هاوكا بالحق اف دو 2 ما بين 2 و 4 دونك مالا الإجابة هي هذه الوسطانية الإجابة هي ب. كمل دونك ليكزيسيس الإجابة هي سي A سي B. اوكي ميرسي.